السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك هذا واحد الفيديو اللي مختص يعني الأستاذ، يعني كيفاش يتكونيكتا لا بلاتفورم وكيفاش يدير لو كونتوني ديالو، الدروس ديالو، جميع لي دوفوار ديالو، التمارين اللي خصو يصيفط للتلاميذ ايتترا. دونك خص الأستاذ دونك تا هو يدخل لنفس لا بلاتفورم learn.yoris.net. دونك كيدير كونيكسيون، كيتكونيكتا باللوغين والمود باس ديالو. دونك مثلا غنتكونيكتا بكونت ديال الأستاذ في المستوى الأول ابتدائي مثلا. دونك ملي كندخل انا كاستاذ، دونك كندخل للدرس ديالي. دونك هنا راه كيبان لي زوتيزاتور اون لين، يعني التلاميذ ديالي اللي هما مكونيكتين. دونك كنمشي هنايا لا بارتي كور. دونك هنا عندي هاد لي سيكسيون. دونك عندي هاد لي سيكسيون، لي ديفيرون سيكسيون ديال لو كور. يعني كيمكن ليا ناكتيفي لو مود ايديسيون، اكتيفي لو مود ايديسيون. كيمكن ليا نغنومي هاد لي سيكسيون، اي سيكسيون كيمكن ليا نغنوميها، نكتبها بالعربيه بالفرنسيه اللي بغيت. دونك هنايا نفشي العربيه، نزيد دروس ايتترا. دونك باش ناجوتي واحد لو دوكيمون ساهل جدا، يعني الا كان عندي ان بي دي اف او لا صوره او لا اي حاجه، دونك كيمكن ليا نزيدها تري فاسيلمون. دونك كنمشي مثلا كنشد هاد لو بي دي اف هذا اللي عندي هنايا وكنجليسيه هنايا. دونك غادي بلاتي باش نوضحها لكم اكثر. دونك غنجيب هاد لا فينيتر هنايا، دونك وكنجيب هاد لو فيشي هذا بي دي اف اللي بغيت نحطو كنجيبو هنايا. دونك اوتوماتيكمون هو تيتزاد وكيتحط هنايا بالسميه ديالو. كيمكن ليا نغنومي ليه السميه، دونك نسميه اللي بغيت وندير اونطري. دونك هذا من جهه. دونك هذا بالنسبه لي فيشي كو سوا بي دي اف، وورد، اكسل، يعني نيمبورط كيل فورما دو فيشي. باش ناجوتي واحد لا فيديو يوتيوب، مثلا سجلت واحد الحصه ديالي في الدرس وحطيتها في اليوتيوب مثلا. دونك حطيتها في اليوتيوب وحطيتها افيك لو مود نون ريبيرتوري، يعني باش ما تكونش بوبليك عند كاع الناس. دونك مثلا عندي هاد لا فيديو هادي ديال الاستاذه، دونك اولا اي فيديو. دونك كنمشي كناخذ مثلا هاد لا فيديو، كنكوبي لو لين ديالها، لادريس دو لين، كوبي لادريس دو لين. وكنجي هنايا خاصني ندير اجوتي اون اكتيفيتي اون ريسورس، وكنهبط لتحت كاينه يو ار ال. دونك كنكليك على يو ار ال، كندير اجوتي. دونك هنايا كنعطيها سميه مثلا كور دو تيست مثلا تيست، وكنحط هنايا اليو ار ال ديال لا فيديو اللي كوبيت من يوتيوب. وكنجي هنايا لتحت كيمكن ليا ندير لها ان ديسكريبسيون مثلا كور نيميرو 3 تيست ماروك ايتترا. دونك هنايا ولتحت كندير انغوجيستري اي ريفونير او كور. دونك كنلقى هذاك لو كور ديالي تزاد. دونك ها هو كور دو تيست. ملي تيكليكي عليه التلميذ دونك تيتحل هكذا، دونك تيمشي نيشان لا فيديو اللي كاينه في اليوتيوب. دونك هذا من جهه. دونك زدنا الكور، زدنا ان كور يعني سو فورم دو ريسورس فيشي، او زدناه سو فورم دو فيديو يوتيوب. كيمكن ليا نزيد دي دوفوار. دونك كيمكن ليا هنايا دونك مثلا واحد لو دوفوار عطيت للتلاميذ واحد التمرين، كيمكن ليا ندير لهم ان دوفوار باش هما يمكن لهم يتيليشارجيوه تما ويحطوه ليا ونشوف انايا الاجوبه ديال التلاميذ. دونك كنمشي دوفوار وكندير اجوتي، كنعطيه سميه مثلا دوفوار دو 18 3 2020 مثلا. كنعطيه اون ديسكريبسيون ديال لي مات باغ اكزومبل، اون ديسكريبسيون يعني واحد الشرح ديال هذاك الدوفوار. الا عندي شي فيشي يعني داك الدرس ديالي او داك التمارين عندي، يعني عندي التمرين مثلا سميتو في ان فيشي يعني الاسئله. دونك كيمكن ليا تما نحطهم هنايا، وكنجي من بعد وكنقول النومبر ماكسيموم دو فيشي ا روميتر. يعني مثلا كيبان ليا يعني كل تلميذ شحال من فيشي يمكن له يحط، لا دات ليميت، لا طاي ليميت ديال الفيشي، يعني شحال الفيشي خصها تكون فيه في لا طاي. كيمكن ليا نخلي كامل هادشي بار ديفو. هنا كيمكن ليا نشوازي لو تيب دو فيشي اكسبتي، يعني بغيت مثلا التلاميذ يصيفطوا ليا ان بي دي اف، يعني ما يصيفطوش ليا مثلا اوديو ولا فيديو ولا شي حاجه. دونك ديك الساعات كنمشي لدوكيمون، ها هي دوكيمون فيها بي دي اف. دونك فوالا بغيتهم يصيفطوا لي حتى دي فيديو الا كانوا مصوبينهم ولا دي اوديو، دونك كنكوشي حتى اوديو نيغوت ليي. بغيت ندير مثلا حتى دي فيشي دو بريزونطاسيون مثلا باوربوينت ناكسبتيهم التلاميذ يصيفطوهم ليا ايتترا. دونك من غير هاد لي فيشي هادو ما يمكنش التلاميذ يديروا ليا شي حاجه اخرى من غير هاد لي فيشي هادو. دونك يمكن ليا نزيد حتى ايماج من الاحسن، يعني يقدر واحد يصوب لو دوفوار ويصيفطو ويصوروا يعني يديروا سو فورم دو ايماج. دونك لتحت كندير انغوجيستري. دونك هنايا فوالا. دونك عندي بزاف ديال لي فونكسيوناليتي كيمكن ليا نخلي هادشي كامل بار ديفو، وكندير انغوجيستري اي ريفونير او كور. دونك فوالا ها هو تزاد لو دوفوار ديالي هنايا. دونك ملي كنتكونيكتا كتلميذ
كيبان ليا هذاك لو دوفوار، وكيمكن ليا نحط انا هذاك لو كور ديالي تما، يعني في هذيك البلاصه هذه كتلميذ. وكيمكن الاستاذ يعني يرجع ويشوف عدد التلاميذ اللي جاوبوا. دونك مثلا هذا لو دوفوار هذا اللي صيفط راه سا كونسيرن 41 تلميذ، باقي حتى شي واحد ما جاوبني، وكيمكن ليا ندخل ليهم ونوطيهم. يعني مثلا انت عندك صحيح 10 على 10، 5 على 10، ايتترا.